هو هذا الصح. هسه شنو؟ دخلنا كذب كذبه، كذب بفلوس بسيطة. الكذبة تقول راح يصير زلزال بالعراق، النسبة مالته 8.10، يعني كل العراقيين لا سمح الله يموتون اكيد يعني. كم؟ لا بعد ما نزلت المنشور 1000 like، ليش؟ قليله. بدت الكذبة، يلا. اهلا وسهلا بكم ونشرة الاخبار لهذه الساعة. جاءنا تو خبر سوف تضرب البلاد هزه ارضية بترمز 7.8 او 10 عند الله حلم. فعلى الجميع اخذ الحذر وكافي نميمة وطرقة الله طاحت علينا. رزاق وينك رزاق؟ اظل ادور عليك. ولك رزاق مو كافي، شو كنت اشوفك بالبيت؟ اطلع دي جي. شكرا لكم، بارك الله فيكم. واحنا جايين خصوصا لكم ولاهل السماوه، وهاي اول جاية لنا لكم، كلش فرحانين فيكم، بس نتمنى ان شوية هدوءنا وعوائلنا الكريمة قاعدة احتراما لهم ولكم انتم شباب وعلى راسنا. ان شاء الله راح نقدم لكم شيء حلو، بس شوية هدوء حتى العالم تسمع. okay؟ حسسوني لعبه اكو. okay؟ حرر العراق يجي. خل اشوف شكو ماكو بالفيس، شكو ماكو. طيب شنو هسه ارضية؟ خل اشوف. عزم عيني لو هزه ارضية 7.8، يعني بعد ما نبقى. لا يا رب، انا مسوي هواية امور وحق رجلي مسكين، لازم اكون بعد لا ولا مكياج ولا ملابس وهاي اقعد بالبيت. خل اخابر على رزاق. الو رزاق، رزاق انت وين؟ ولك تعال، صارت هزه ارضية راح تصير، كنت من بغداد كلها. خليني مرتاح. ليش انت وين؟ انا بال WC. ايش تسوي؟ انزل نغمات. ولك هسه مو وقت، تعال. وين؟ ولك تعال، انت راح تصير هزه ارضية كلنا نموت. وينها؟ لك رزاق وينك؟ راح تصير هزه ارضية، ما راح يبقى فينا شيء. هزه ارضية؟ ايه. هزه ارضية وين؟ راح تصير بالعالم كله، يعني لا كوكب كلنا راح نروح بها نندفن. كذب. ايه، وانا اريد اعترف لك قبل ما اموت. هزه ارضية وتعترفي؟ ايه، ابري لي ذمه. لا ليش مو قبل الهزة الارضية تعترفي؟ لا هسه راح نموت، فما اريد اروح انا. بسبب حقت شغلات هواية. شنو؟ احكي لي. اسمع خويا رزاق. ها؟ خويا. خويا؟ ايه. زوجي كان ولد. هاي. اسمعني، شوف انا دافنتك بالحديقه. دافنت لي؟ ايه دافنت لك بالحديقه قبل سنتين. ايه قاعد ازرع لي خس خير؟ لا. ها؟ شوف احنا من تزوجنا انا ردت اطلع اهلك من البيت، فايش سويت؟ رحت على ام صبان السحاره ودفنت لك بالحديقه. يعني سحر؟ ايه. عمي طايحة. فدوى اروح لك، وبعد شغله. عشان انت مو ترجع للبيت بنص الليل دايخ؟ مو تنام؟ انا اسلب من جيبك مليون ونص، تقعد الصبح اقول لك اريد تعطيني فوق المليون، يعني يصير عندي مليونين. يعني من كنت. كنت بدل اشتغل عليك نشاله. عمي ما يخاف، يلا كلنا واقعات. وذيك المرة من قلت لك بعت المطبخ، انا كذب ما بعته، بعت الاهلي. انت بس اكون السمعة. اسفه، ابري لي ذمه اخويا. اي بليت انه اخويا والله ما ودتيني. صار عبد الرزاق. عبد الرزاق وراح اموت. بعد افجر نفسي بس. انا مرة اعترف. عادي ولا يهمك، كل شيء ما من الذمة الك. اول مرة بحياتي اعترف. عادي راح نموت عادي. مو اخاف. تذكرين جاسم ابو المولده؟ ايش بيه؟ مات؟ لا. هاي حاتم. بنيه؟ اي اكيد شغلك، يعني شغلك هواية. عادي عادي حبيبي، ماكو اشكال ولا عادي. متزوج عليك 4. عادي الله حلل 4، شنو يعني؟ انت ما طول انت مرتاح ولما ولا يهمك حبيبي. صح ايوه ان شاء الله. ان شاء الله انا لها الخبر. النشرة الجوية وحالة الطقس في العراق، حياكم الله. تداولت مواقع التواصل الاجتماعي خبرا كاذبا حول هزة أرضية ستضرب المنطقة العربية، إلا أن هذا الخبر كاذب وعار عن الصحة، وستكون الأجواء خلال الأيام المقبلة صحوة وهادئة. فبطلوا كذب على العالم جماعة الفيسبوك، وشكرا. أربعة ما بدري ذمة. جاسم أبو المولدة يعني 5 في 16 تصير عليك. أم السحورة. حلقة ثانية وأبو النسوان. اليوم رزاق طلقني. اليوم أبو النسوان. تعالي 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 أبو النسوان. تعالي شوية تعلموا طبوا نسوانكم. لا تخافون من الحين. يلا شوف يعني شوف هذا شلون.